Sie Deutsch, ja, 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 ja. Gut, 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 gut. Guten Tag, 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 Tag. Scheiße, Scheiße, ja, ja, wunderbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحلقة جديدة من حلقات كورس الألماني مع فاطمة حسن. والنهاردة الحلقة التانية من كورس المحادثات الألماني اللي بنترجمها مع بعض. الحمد لله المرة اللي فاتت كنت شايفة إن ناس كتير حبت الفيديو، الحمد لله. فهنمشي على نفس الفكرة، وبرضه إن شاء الله مكملين في الكورس المبتدئين الأنفنجة مع بعض. أنا عارفة إن هو بطيء شوية، بس يعني بنحاول نشد شوية عشان برضه فيه ضغط شغل. بينا نخش على الإيه، الديالوج على طول عشان ما نطولش في الكلام. المرة اللي فاتت كنت حاسة الخط صغير شوية، مش عارفة ما خدتش بالي ازاي ان الخط كان صغير. المرة دي حاسة ان هو طولته شوية. كبرت الخط. المهم، النهاردة الديالوج هيكون ما بين مارك وزاندرا. خلي بالنا اسماء الاشخاص براحتك في النطق بتاعها، مفيش مشكلة. يعني قلت مارك، قلت مارك، قلت ساندرا، قلت زاندرا، براحتك، ما توجعش دماغنا بالحاجات دي، ان كلهم واحد. Dialog oder Dialog, auch beide sind richtig, الاتنين صح. تمام. Treffen مقابلة nach langer Zeit، حوار أو هنقابل بعض بعد وقت طويل ما شفناش بعض. فمارك بيقول Hallo Sandra, lang nicht gesehen. Hallo Sandra, lange nicht gesehen. يا ساندرا بقالنا كتير ما شفناش بعض. تحس انه في دخلة شقط، بس هنمشيها لانه هو حوار ديالوج بالالماني مفيش مشكلة. ساندرا تقول له مارك bist du wirklich مارك. خلي بالك التون بتاعتك تحسسني انه انت فعلا بتتكلم ديالوج حقيقي، يعني حسسني بالرياكشن بتاعك انه انت فعلا شفت او هي فعلا شافت مارك لاول مره. قلت له مارك bist du wirklich مارك. التون ده بيلعبوا عليه والاجانب بيلاحظوه كتير، احنا كعرب بنهمل الحته دي، هما بيركزوا فيها شويه. مارك ja ich bin's. ich bin's يعني ايوه انا هو ده. ich bin's اختصار على بعض. schön schön مش schon. schön dich wiederzusehen. من الجيد من الجميل ان انا قابلتك تاني او شفتك تاني. wie geht's dir؟ عامله ايه؟ ها. ساندرا mir geht's gut. ممكن تخليها اي حاجه، mir geht's super، mir geht's gut، مش هتفرق معانا. danke und dir؟ danke شكرا. und dir مش undo. بلاقي ناس في الكورس معايا ما شاء الله انت بيقول لي undo، دي مصيبه سودة. حاجة تانية اتسألتها برضو في الكورس، حابة ان انا انوه عليها. لو انا كتبت دانك او قلت دانك الاول بعدين قلت mir geht's gut، بدل ما هو كاتب مثلا mir geht's gut دانك، عكستها فيها حاجة، لا الاتنين واحد مفيش مشكلة. und dir was hast du letztes Jahr gemacht؟ was hast du letztes Jahr gemacht؟ لو انت ركزت معايا في الاوسبراخه بتاعتي او في النطق ان انا سرعت النطق، ولكن ما جريتش ان انا كاني بهرب منك. ما تقولش ليه تستس، ليه تستس، يبقى انت قسمت الكلمه وعملت ستريس على الكلمه فهتطلع الصوت وحش. فتقول لا was hast du letztes Jahr gemacht، اتخطفت مره واحده، صوت واحد، يعني خط واحد. هجيبها لك ازاي؟ was hast du letztes Jahr gemacht. حاول تقلد الصوت بقى، يعني حاول ربنا يكرمك وتقلد عشان تطلع النطق ان شاء الله سليم 100%. Mark nicht viel besonders، nicht viel besonders. وهتلاقي ناس بتقولك nicht viel besonderes، الاتنين صح مفيش مشكلة. ليه؟ لأنه حرف الايه اللي هنا ده هيخليها besonderes صح، وbesonders كنطق سريع صح، فالاتنين مفيش مشكلة. Ich habe gearbeitet. nicht viel besonders، ich habe gearbeitet. ما فيش حاجة كتيرة قوي. اشتغلنا يا ستي، اشتغلت. بس حاسة ان باسم هو اللي بيتكلم شوية في الحياة والسراب. ماشي ماشي يا سيدي اشتغلت، او ماشي يا ستي اشتغلت. Sandra wo hast du gearbeitet؟ wo hast du gearbeitet؟ اشتغلت بقى فين؟ مارك والله يا ستي اشتغلت عندي مارك in einem fast food restaurant. اشتغلت في مطعم اللي هو الأكل السريع. in einem fast food restaurant. names، على فكرة names دي جاية من الإنجليش شوية. names Eck Schnitzel. ich habe dort den ganzen Sommer gearbeitet. والله اشتغلت هناك في مطعم اسمه Eck Schnitzel. ich habe dort den ganzen Sommer gearbeitet، يعني أنا كنت شغال هناك طول الصيف أو فترة الصيف. الترجمة دي ترجمة لغة عربية فصحى عشان جميع البلاد العربية ما تحسش انه في
ترجمة مصري، لأن لقيت برضو على هو كان اسمه نسيت الفيسبوك، لقيت شكاوى انه في ترجمة مصري كتير فبتبقاش مفهومة. يعني الترجمة المصري لذيذة، يعني كل فاهمها، بس ماشي. دي ترجمة عربية عشان تقدر تاخد كمان الملف تطبعه وتذاكر الايه الديالوج ده مع نفسك. طبعا مش هتتكلم نفس الديالوج زي ما هو، بس تحاول تاخد ذاتس او جمل من الديالوج تستفاد بيه. بعد كده Sandra. Ach, wirklich? Ach, wirklich? Ich habe dort auch mal gearbeitet. والله أنا اشتغلت هناك مرة كده. كنت شغالة هناك برضو يعني. Aber nur 2 Stunden am Tag. بس كانوا ساعتين بس في اليوم. Aber nur 2 Stunden. ما تقولش Stunden. ما تظهرش ال AN في الآخر في أي مقطع. في أي word. في أي verb. في أي حاجة في AN في الآخر. ما تقولش إن دي تظهرها لي كده. لا، بتخففها. إزاي؟ aber nur 2 Stunden am Tag. اكتمها في الزور. انا بعاني والله في الحته دي لما بسمع حد فيديو الماني ما بيكونش عارف ينطقها زي ما هما بينطقوها. خفف دي، ما تضغطش عليها في الصوت، ما تعملش عليها اشتراس كتير، هتلاقي الموضوع ان شاء الله هيظبط معاك. Mark, jetzt ist es viel größer. Jetzt ist es viel größer. ايه اللي حصل؟ ما تتكاش عليها تعمل ستريس عليها كتير. jetzt دلوقتي الآن es ist viel größer بقى أكبر. الموضوع كبر عن الأول، أو المطعم بقى كبير عن الأول. ich verkaufe أنا كنت ببيع. ich verkaufe täglich 8 Stunden lang Schnitzel und Burger. Burger oder Burger عشان في ناس بتتكلم الأكسنت أو الأكسنت بتاعتنا، يعني أكسنت إنجلش، أكسنت أو دويتش بالإنجلش، او الامريكان اكسنت بالذات هناك ممكن تسمعهم عادي، بس انت ما تتكلمش بيها لانه في شويه عنصريه في اللي بيتكلم انجلش. يعني انت عايزه تقولي ايه؟ عايزه اقولك ان بعض الكلمات بتبقى جايه زي كلمه فيسبوك، برجر، مش عارف ايه، بتبقى جايه من امريكا اكتر فبتتنطق زيها. يعني الامريكان اكسنت بتبقى طالعه شويه. فكده صح وكده صح. يعني انت لو قلت لي البرجر صح، لو قلت لي البرجر صح، لانه هي مش المانيه اصلا. زي كلمه جوب، اليوت بتتنطق يه، ولكن كلمة جوب بتتنطق عادي ان هي زي الامريكان اكسنت. ان شاء الله تبقوا فاهمين يعني. المهم ich kann sie nicht mehr sehen. خلاص ما بقتش قادر ان انا اشوف ولا شناتسل ولا برجر، او البرجر ده ما بقتش قادر ان انا اشوفه. بطني بتقلب لما بشوفه. ماشي يا سيدي. Sandra, aber du hast bestimmt gut verdient, oder؟ طبعا الستات تخش في الماديات بس تكسب يا اخويا كتير، ولا ايه؟ كنت بتاخد فلوس كتيرة محترمة وبيدفعوا لك كويس يعني. aber du hast bestimmt فعلا زي كلمة wirklich بالظبط gut verdient, oder؟ ليس كذلك؟ فمارك بيقول ja, natürlich, aber es war auch sehr anstrengend. Ja, natürlich, aber es war auch sehr anstrengend. كان الموضوع مرهق بالنسبة لي كتير. أيوة صحيح كنا بنكسب، بس متعب زي حوار الكول سنتر الألماني. لما تلاقي واحد كول سنتر ألماني، يا أخويا ما أنت بتكسب على قلبك وبتاخد على قلبك قد كده وما شاء الله كويم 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 كويم، تقول الله والله بس السماعة على ودني وبتعب ومش عارف إيه. هي دي كلمة مرهق بقى، حاجة متعبة. anstrengend. Sandra. Und was machst du jetzt؟ وبتعمل ايه بقى دلوقتي؟ انا حاسه فعلا ان هو موضوع شاط، بس ماشي. Und was machst du jetzt؟ بتعمل ايه؟ هيبتدي يقول الاكتيفيتيت بتاعته. Mark, diesen Sommer werde ich 6 Wochen in Spanien und Portugal verbringen. في شاط، فلازم نظهر بقى الحته كده. والله الاسبوع ده انا هقعد 6 اسابيع في اسبانيا والبرتغال. غال مش عارف، هي اسم بلد برتغال بنقولها برتغال. هقعد 6 أسابيع في إسبانيا والبرتغال. شاط يعني لازم بقى نبين العضلات والصرف. صرف ومكلف يا باشا. ماشي. اللي بعده Sandra, das klingt toll. das klingt toll. حاجة حلوة قوي، حاجة حلوة خالص، يبدو رائع الأمر. ich habe leider keine Zeit zu reisen. ما كانش عندي وقت ان انا اسافر. شوف يا عم انت بقى عمال تسافر، انا ما عنديش وقت ان انا اسافر. هي حاجه من الاتنين، يا بتحسدك يا عايزاك تاخدها معاها وتدفع لها انت الفيزيتا في الصرف، مش عارف يعني. ماشي، المهم ناخد نية الحسن. معك warum nicht؟ ليه ما عندكيش وقت؟ طبعا اي حاجه فيها صرف وتكلفه الرجاله تعمل نفسها من البنات على طول، مع كامل احترامنا للمنع، بس تعملوا نفسكم من البنات. احنا جايين نهدي النفوس. خلينا في الزعل. Sandra, ich muss mich auf mein Studium konzentrieren. Ich muss mich auf mein Studium دراسة konzentrieren
كونسنتريا. حاول تقلل ان انت تقول كونسنتريغن. غيغن دي قللها. ليه؟ عشان تطلع الشغاخة بتاعتك حلوة والاكسنت بتاعتك كويسة والناس تسمعها تبقى مبسوطة منها. يبقى انت بتقرا مظبوط. Ich muss mich auf mein Studium konzentrieren. Es macht mir Spaß. الموضوع بالنسبة لي ممتع. Aber die Prüfungen sind schwieriger als in der Schule. الموضوع بالنسبة لي ممتع كويس والله، ولكن الامتحانات كلنا بنكره الامتحانات دي والله. schwieriger das Komparativ auch. بالنسبة لي أصعب als in der Schule. كانت الامتحانات أصعب من المدرسة. المهم مارك لازم طبعا نواسي السيدات الفراون oder Damen. واسيها يا حبيبي. فهي das verstehe ich. Das verstehe ich. فهمك والله يا أختي. Aber du hast ja noch ein Jahr vor dir, oder؟ ولكن لسه قدامك سنة كمان معاكي ولا ايه؟ شايف انت الحوارات؟ ماشي. تعلمهم الألمان. Sandra, genau. بالظبط كده يا اخويا. Und wo wohnst du jetzt؟ بتبدأ تسأل عن المكان. ده أيامنا بترولي. Marc, ich habe für eine Woche ein großes Zimmer gemietet. والله أنا بقالي كده أسبوع مأجر لي أوضة. Aber dann muss ich zurück nach Köln. ولكن ايه؟ هو قال ايه؟ dann muss ich zurück nach Köln. لازم أو شوية كده وهتلاقي إن أنا أعود لكولونيا. رش الكولونيا كويس. يبقى انا مأجر اوضه لمده اسبوع، ولكن بعد كده لازم اروح كولونيا. يبقى هي كانت عايزه تشوف معاك شقه ولا لا، انت مقتدر ولا الدنيا سايحه خالص. فعرفت ان هي سايحه، تعرف ان هي هتخلع في النص دلوقتي. فالمهم زاندغا بقى بتقفل معاك تقول لك besuchen Sie mich in Köln. هتعمل كده زي ابو العيال لما يجي يقول لي حضرتك. حضرتك يا راجل يا جدع ماشي. besuchen Sie mich in Köln. وبزورنا بقى في ايه؟ في كولن. طب ليه استخدمت صيغة الاحترام بعد ما كانت بتتكلم بدو؟ لأنه هنا في صيغة أمرية، فمش هتبقى لطيفة قوي لو استخدمنا دو. فبنستخدم ساعتها زي بين الصحاب. بين الصحاب والله ازاي؟ ما هيقوم جانش بغاخ برضو ازاي؟ مش بتلاقي ساعات انه في حوارات بين الصحاب وتلاقي يقول لك حضرتك ماشي باشا، حضرتك عيننا لحضرتك مش عارف ايه، يعني فيها طريقة شوية. يعني بتحصل برضو عادي في الأم جانش بغاخة. دي حاجات عادية ودي مش غلطة قامتك ولا حاجة، ده بتحصل. فلما تروح حاجات ما تتصدمش من قامتك اللي انت كنت عملت تدرسه في الكورس اللي هدا عليك يعني. فالمهم besuchen Sie mich in Köln. وبظن ان شاء الله في كولونيا. wenn du Zeit hast. جمعت الاتنين في بعض. اتنين في بعض. wenn du Zeit hast لما يكون عندك وقت. ja das mache ich. ايوه ان شاء الله هبقى اعمل كده. hast du meine Telefonnummer؟ طب معاكي رقمي؟ هتبدأ ان هي تخلع برضه، مش هتدي لك الرقم او تقول لك لا، هتقول لك معاه. يا klar ich ruf dich an. ايوه ان شاء الله هبقى اتصل بيك. اخفى بقى بتقول مأجر. ايه القرف ده؟ انا عايز اعرف. يا klar ich ruf dich an. هبقى اتصل بيك. ماك يعني خد الايه؟ ماشي زوبا. دان بيسبال زاندرا. فزاندرا بتقوله بيسبال ماك. وكده هي خلصت الحوارات. والى لقاء اخر ان شاء الله في الحلقه الجديده. نبقى نجيب لكم ديالوج ايه ما فيهوش حوارات وافتكاسات كتيره كده، عشان اي حاجه بين الست والراجل في الديالوج هتعرف ان هي هنحولها مسار اخر. ان شاء الله تبقى الدنيا تمام. لايك شير سبسكرايب. في حاجه تانية بتتقال انا نسيت هطلعها لك كده، هتطلع من الفيديو وانا بعمل لك بقى الحركات اللي بعملها دي. بتقرفني قوي الحركات دي. فحط لايك عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. استنى الفيديو الجديد، وان شاء الله ان شاء الله هنحاول ان احنا نصور فيديوهات اكتر الفتره اللي جايه. مش قبل. خلاص داخلين على رمضان. كل سنه وانتم طيبين. كل سنه واحنا كلنا طيبين يا رب. و انا قلت الى لقاء اخر ولا ما قلتش؟ نقولها تاني. والى لقاء اخر ان شاء الله.